مرحبا. اليوم المثل: اللي يدري يدري والما يدري يقول شو قبضة عدس أو قبضة عدس. هذا المثل كانت الناس تحكي بيه، وإلى قصة مشهورة اللي هي القصة المأثورة، العفو، القصة المأثورة تقول إنه أكو شاب كان يحب ابن التاجر، فلحقها بالمخزن مال الحبوب، لحقها من دخلت مخزن الحبوب هو لحقها، وعنده ومن حس انه ابوها اجى او قرب عليهم اخذ قبضه من العدس الموجود وطفر حتى يوهم ابوها، او ركض يعني بعيد حتى يوهم ابوها انه هو جاي، انه هو مجرد سارق. فالاب لحق وراه، يركض وراه، يطارده، يركض وراه، يركض وراه بالسوق، والناس يصيحون ورا الاب: يابا ست قابش ماخذ؟ وهو قبضة عدس. هو يقول، هو الاب صاح، يدري بس بحرقه صاحه، قال: اللي يدري يدري والما يدري يقول قبضة عدس. وشكرا.